دونك دابا غادي ندوزو لي زابليكاسيون ديال هاد الشابيتر تقريبا كامل. نبداو باول ابليكاسيون اللي هي لا كويزيون ديال شين لينيير. دونك ديجا هضرت على شين لينيير ديون، هضرت عليه اون جينيرال، مي دابا غادي نسبيسيفيو. يعني عندي لوكسيجين مع المغنيسيوم ولا المنغنيز. دونك سوا اون شين لينيير فيها دو زين ليون، دونك ديما بقاو تركزوا مع هاد دو زين ايون ولا ان ايون. دونك هاد دو مهمه. شي بعض المرات يقول لك ان ايون، يعني فاش تجي تحسب الانرجي تقسم على واحد جوج. اوكي، حيت شاك ايون فيه دو اتوم، مي بويس قال لي هنا دو زين ايون، يعني شحال عندي اتوم؟ عندي ان اتوم. اوكي، دونك بيناتهم اون ديستانس اللي هي ا دو شارج التيرناتيفمون بلس كيو او موان كيو. دونك انا غادي ناتريبيو لهم اون شارج اللي هي بلس كيو ولا موان كيو. بلس كيو بالنسبه لام جي او موان كيو بالنسبه لاو موان او دو موان. و ار بي هي لا ديستانس اونتر ايون بلاسي ا لوريجين اي ليون d'aindice بي. دونك ليون مثلا واحد الايون كاين في بي، دونك هادي راه ديجا درت عليه في الاول. هنا راه غير ابليكاسيون صافي. دونك كيما قلت لكم عندكم اتوم هنايا. اوكي، دونك هذا مثلا خديتي واحد لاتوم بي، دونك انا عندك بلس موان بلس موان بلس. انت غادي لا ديستانس ما بين دو بلس ياك ما بين دو بلس اولا ما بين هذه هي ا. دونك الا بغيت لا ديستانس ما بين هاد البلس هذا وهاد المو هذا اللي هنايا شنو تكون هي؟ مثلا ناخذ هذا لاطوم 3 نيميرو 3 شنو تكون؟ واحد ا جوج ا 3 ا. دونك هي 3 ا. دونك هذه هي لا ديستانس ما بين لاطوم 0 و 3. لا ديستانس ما بين 0 و 4 هي 4 ا. لا ديستانس ما بين اي و جي هي جي ا. متفقين؟ دونك هادشي اللي بغاو يقولوا هنايا ديجا درت عليه في الفيديو اللي قبل. دونك ار بي هي بي ار. دونك هنا لقيت ار بي. دونك قال لك اول سؤال دوني ليكسبرسيون دو لينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك اي 0 دو ليون بلاسي ا لوريجين اون فونكسيون دو ايبسيلون 0 ار اي او. دونك هادشي ديجا كتعرفوه، هي 1 sur 4 بي ايبسيلون 0. دونك لينيرجي الكتروستاتيك راه معروف من بين دو زيون، كدير البرودوي د لا شارج على 4 ايبسيلون 0. دونك الا خدمتي بسي جي اس ما كديرش هذيك 4 بي ايبسيلون 0، الا خدمتي بسيستيم انترناسيونال كدير ديك 4 بي ايبسيلون 0. Donner l'expression de l'énergie de répulsion UR due à l'interpénétration du nuage électronique, sachant que l'énergie de répulsion entre deux ions est de la forme potentielle de Borloo. Donc le potentiel de Borloo est D sur Rn. N est un entier ou D est une constante. Déjà donné في الكور. L'énergie potentielle. Donc il a نحسب l'énergie potentielle ما بين دو زيون قلنا هي كيو او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 سيغ ار. غير ما فيهاش ار كاري ار بي، فيها غير ار. الانرجي بوتونسييل ديك لا فورس اللي فيها ار كاري. دونك الا بغيت نحسب بهاد الانرجي بوتونسييل خصني نسومي، حيت عندي اي مع تو لي زيون الاخرين. دونك ما تنساوش هنا عندي بغيت نعرف الانرجي بوتونسييل ما بين واحد لاطوم اي والاخرين كاملين اللي قدامو، اللي معاه من هنا واللي من هنا. يعني خصني ناخذ الكونتريبيسيون ديال هادشي كامل. يعني كنديرو هذيك لا سوم على تو لي جي ديفيرون دو اي، اولا الا اعتبرت اي هي الزيرو يعني هي السونتر هي او، ندير تو لي جي ديفيرون دو او ولا دو زيرو. دونك شنو غادي تجيني؟ وما ننساش غتبقى تبان لي واحد البلوس او موان، حيت فاش تكون مثلا هنايا فاش تكون مثلا هذه هي بلوس موان بلوس موان بلوس موان، هادي مع هادي تعطيني موان، هادي مع هادي تعطيني بلوس، هادي مع هادي. دونك كتبقى تجيني واحد الموانزه على بويسونس بي على ار لا ديستانس ار بي، ماشي ار اوس بي. هنا ار بي يعني هي لانديس ديال هاد الاخر، وناخذ لا سوم على بي. ولا بغيت ناخذ لا سوم غير على هاد الجي اللي من هنا، دونك خصني نضرب في واحد جوج. ولا بغيت ناخذ لا سوم بي توتال يعني بي ديفيرون دو زيرو، يعني على كلش ما غاديش نضرب في الجوج. دونك بي دونك هنا خدمو غير بالبوزيتيف. دونك الا خدمت هنايا بي ديفيرون زيرو، مي الا خدمت البوزيتيف خصني نضرب في واحد جوج هنايا، تبان لي واحد جوج. وعوضو هنايا ار بي. شنو هي ار بي؟ قلنا هي بي فوا ا اولا بي فوا ار. دونك شنو سماوهما؟ بي فوا ار. دونك بي فوا بوتيت ار ماشي بي فوا ا. هادي الا بغيتي تعوض الا خلاص راه عندك العلاقه. كيو او كاري قلنا هي او او كاري اي زيرو
دونك هنا الدراري معرفتش علاش جات هاد 8 هادي، نورمالمون خصها تكون جوج هنا لا ام بي تيكال واحد حتى لانفيني. دونك الدراري هاد 8 هادي، هاد 8 هادي معرفتش منين جات، نورمالمون خصها تكون جوج لا كيو على لا سوم ديال في هي كيو او كاري، حيت قلنا هنا في هو كيو على 4 بي ايبسيلون 0 على ار بي ناقص موان 1. هنايا شوف بي بدا من بي تيكال واحد حتى لانفيني. بي ديفيرون دو 0 هنا بدا من الواحد. اوكي دونك هنا الدراري نورمالمون خصها تكون غير جوج هنايا على لي فخباري. علاش؟ حيت لا سوم من بي تيكال، دونك شنو هي لا سوم؟ دونك باش نبين لكم شنو هي لا سوم ديال بي ديفيرون 0 راه هي لا سوم ديال بي سوبيريور ا 1 او لا سوبيريور قطعا 0 بلس لا سوم ديال بي انفيريور ا 0. متفقين؟ و بويسك هاد لا سوم وهاد لا سوم سون ايكيفالون، حيت عندي نفس الشيء اللي عندي من هنا هي اللي عندي من هنا، يعني هادي يمكن نكتبها على شكل جوج بي سوبيريور ا 0 اللي هي جوج. شنو هاد بي راه اونتي، يعني كيبدا من واحد حتى لانفيني، يعني جوج في البي من بي واحد حتى لانفيني. ما عرفتش انا اش داروا 8. دونك الدراري اللي عرف اش داروا 8 يخليها لي في كومونتير. دونك انا ما فهمتهاش. موان 1 بي دونك ما فهمتهاش، ما عرفتش علاش داروها. دونك يو دونك هنا زادوا واحد الموان، زادوا واحد الموان، وهذاك الموان اللي زادوه هنا راه دخلوه في بي بلس 1، حيت هادي كنعرف هاد لا سوم هادي، هاد لا سوم هادي راه معروفه هي عندها علاقه باللوغ، دونك عليها زادو هنا بلو بلس 1. دونك خصكم تعرفوا غير ديفلوبمون ليميتي. دونك ديفلوبمون ليميتي ديال لوغاريتم 1 بلس اكس هي يمكن نكتبوا على هاد الشكل هذا سو فورم دين سوم، وغادي تجيني هاد العلاقه هادي. غادي دونك نطيح في هاد الشيء هذا. دونك الحاجه الوحيده اللي مفهمتهاش هنايا هي هاد 8 هادي، علاش 8 وماشي جوج؟ علاش 8 ماشي جوج؟ نقدر نكون انا اللي غلط، ما عرفتش. انرجي بوتونسييل ليون نرجعو غير لينونسي نشوفو غير لينونسي. deux ions équidistants. بلاتي équidistants de A et de charge alternativement la distance entre les ions placés à l'origine et l'ion. On pose donc l'origine positive. قلنا la somme P différent de 0 et ça s'abrite l'origine. هنا نورمالمون واحد دوزين عندي لا سوم ماشي حتى لانفيني، عندي واحد دوزين حيت عندي دوزين ايون. دونك غتكون غير فهاديك اللعبه ديال لو نومبر ديال بلاتي حيت هنا راه مازال ما ضربت هادي لينيرجي بوتونسييل دو ليون بلاسي اون او، يعني غير ايون واحد. يعني هاد 8 ما عرفتش منين جات صراحه ما عرفتش 8 منين جات. دونك نكملو ليكسبرسيون ديال لينيرجي دو ريبيلسيون. دونك كتعرفوا لينيرجي دو ريبيلسيون خصهم يكونوا محفوظين ديال لي بوتونسييل، وغادي تزيدوها على لينيرجي اي زيرو. دونك نورمالمون هاد غير لينيرجي ديال ان سول ايون. دونك باش تلقى دونك هنا راه مازال عندكم واحد، خصكم تضربوا في واحد جوج ان، حيت شنو قلنا باش تلقى لينيرجي او ليكسبرسيون ديال لينيرجي توتال. شنو كنا كنديرو او توتال هي لا سوم سور تو لو اي جي ديال يو اي جي. انا حسبت هنا غير يو اي جي اوكي، او لا سوم سور ديال اي سميها اي، و اي كتفاريي ما بين واحد حتى لجوج ان. و بويسك هاد لو تيرم هذا اللي انديبوندون دو اي، يعني غادي نضرب جوج ان في هذاك لو تيرم اللي لقيت في هذيك ليكسبرسيون اللي درت هنا. دونك هادشي اللي عندي هنايا، هادشي اللي دارو هنايا جوج ان غادي نضربها في هاد ليكسبرسيون هادي في هادي، حيت هادي راه ما فيهاش اي، ما عندكمش هنا شي اي ولا جي، يعني فاش ندير لا سوم عليها يمكن لا تخرج من لا سوم وتبقى لي غير جوج ان. وهادي حتى هي غادي نضربها بجوج ان، حيت هادي غير ديال ان سول واحد، يعني بوتونسييل ديال ايون واحد. بغيت ديال دوزين نضرب في دوزين بيان سور. الا بغيت لا ديستونس نعتبر بان شنو بعدا لا كيسيون الثالثه soit R0 la distance à l'équilibre entre proches voisins, déterminer l'expression de D. Donc نقلب على D en fonction de هذوك لي بارامتر. دونك واخا بلا ما يقول لي ليكيليبر باش تلقى D خصك ضروري دوز من ليكيليبر.
دونك كنعرفوا شنو هي لا كونديسيون في ليكيليبر اللي قلنا، كنديروا الديريفي ديال يو ايتيكال زيرو، كنلقى بان دي هي هذه ديال الاكسبرسيون ديال دي في هادشي كامل. ان بارامتر حتى هو ما كنعرفوش، يمكن لك في التالي كيعطيك هو كيعطيك هذاك ان، كيقول لك ان خدم بان ايتيكال 2 ولا 3. دونك كنلقى بان يو، دونك فاش نعوض الدي هذه هي الدي، يمكن لي نرجع يو في ليكيليبر. الى عوضت يو في ليكيليبر يعني اون فونكسيون دو ار زيرو، يعني تعوض ار بار زيرو غتلقى هذه هي ليكسبرسيون. اوكي دونك كتحيد هذيك ان سور ان، دونك هذه راه ديجا درتو. دونك هاد ان سور ان كتحاول تعوضها ان سور ار زيرو ان، كتحاول تعوضها اون فونكسيون ديال هاد الدي اللي لقيتي. هاد الدي هادي راه كاين هنا واحد ان سور ار زيرو ان راه بان لكم هنايا. دونك هاد ان سور ار زيرو ان غتحاول تعزلها بوحدها وتكتبها اون فونكسيون دو كلشي، وترجع لهاد ليكسبرسيون هادي اللي عندك هنا. هاد ان سور ان غتعوضها بهاديك القيمه اللي لقيتي وغادي طيح في هاد ليكسبرسيون هادي، واحد ناقص واحد على ان في هادشي، هاد العجبه هادي اللي هنا. اوكي دونك دابا قالك لي زيون ادوبت لا كونفيغوراسيون دي نيون دون سو كا ان est égal à 7، يعني هنا غير لي كالكول نيميريك كتعوض ب ان est égal à 7. كتلقى بان لينيرجي دو كويزيون، ما تنساوش الوحدات راه مهمين، كيلو جول هنا كيلو جول بار مول. هكاك دونك ان est égal à ان ا، يعني اعتبر بان لو نومبر هو نورمال دافوكادرو، و ار زيرو عوضها هي ا ام جي او سور 2، وغادي دير لو كالكول ديالك غتلقاها هي هذيك لا فالور اللي تما. الهيدروجين دابا نشوفوا لابليكاسيون الثانيه على الهيدروجين موليكولير. حتى هنا يعطيك الاخر ديال لينارد جونز، بوتونسيال ديال لينارد جونز، دونك خصني نخرج لي بارامتر ديال لينارد جونز. Donc on assimile chaque molécule de H2 à une sphère et que les molécules occupant un réseau cubique à face centrée, donc calculer en K, dans ce cas l'énergie de cohésion de dihydrogène. Ok, donc on a l'expression عاوتاني ديال البوتنسيال ديال لينارد دوزو ليكيليبر وتحسبوا الانرجي كما درت في الاول. دونك كتلقاوها. دونك هادشي تسالى الكور. بالنسبه كما قلت لكم اللي بغى الكتوبه يفيزيتينا لا باج ديالنا بين ساينس او الجروب، يلقى فيها هاد الكتوبه كاملين. اللي بغى يزيد يتريني سيرتو كازو، دونك كنصحكم بهاد كازو هذا خطير، فيه تقريبا الكتاب الوحيد اللي فيه تمارين ديال الماتيريو بالفرنسي. دونك نتلاقاو في شي فيديو اخر. دونك تشاو ما تنساوش تخليونا شي ابوني الا عجبكم الفيديو، ومن هنا لتما تشاو.